الاخوان، واحد السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم شوفني 24، شوفني 24 ساعة، منكم واليكم. وبعجاله en bref، بعض الاخوان طلبوا مني انني ندير لهم واحد التقديم خفيف، واحد الاطلاله على الدراجة اللي بانت مؤخرا، باجيو اللي تابعه الاطلس بانتير. وكما كنلاحظوا ان المنافسة في السوق بدات هذه الايام الاخيرة، يعني كل شركة ولات كتدخل من هذا النوع ديال الماطر الكبار. وكما كتشوفوا جات بواحد الشكل انسيابي، الغياصات من اللور، voilà كما كتشوفوا هنا راه البنوات للاشارة ما منفوخينش مزيان، ولكن مزيانين. هذا كحل mat، الشاكمه كما كتشوفوا جات حتى هي بواحد الشكل انسيابي simple. المسطره ديال frein disque الخلفي كما كتشوفوا، voilà هذا ال guidon ديالنا و l'écran. ال devant ديالو والاجنحه ديال الجناب، وكما كتشوفوا الوجه ديالو بحال ال MT، وكيشبه لدوك الروبوكوب اللي كانوا كيجيو في التسعينات والثمانينات في واحد السلسلة ديال الرسوم المتحركة، يعني عاطينو داك ال devant في ديك التخنزيره ديال الروبو. هذا frein disque مع الماستيرا bien sûr. الوجه الامامي اللي قلت لكم ال MT، واحد ال devant اللي هو خطير، يعني حتى الاقتباس من داك الروبوكوب الرجل الآلي أو دراجة الرجل الآلي كما كنقولوا. نضحكوا شي شوية. وكان الصيغان ها هما كما كتشوفوهم حتى هما جاو solides مزيانين. voilà هذه نظرة شاملة خفيفة ظريفة، إن شاء الله نعاود ندير لكم test ديالو. الاخوان، بالنسبة للناس اللي بغاو يعرفوا النعت ديال المحل، انا غادي نعطيكم النعت، غتشوفوه راه واضح وباين بالنسبة للناس مراكش، جميع les régions اللي دايرة مراكش، وحتى الناس اللي هما في المدن الاخرى. وبطبيعة الحال غادي تشوفوا واحد الفيديو فيه المطار ديال مراكش، طريق المحاميد، راه المحل en face مع الحيط ديال المطار. voilà على اليمين في هذيك الطواله كتجيبك الطريق المحاميد، راه المحل هو هذا موطو سيتي en face مع الحيط ديال المطار ديال المحاميد، واللي سول ما عمرو يتلف. هذا مكان، ومرحبا بالجميع.